والسلام عليكم، انا علي احمد واهلا بيكم في فيديو جديد على قناتكم قناة كودزاين. انا عاوز اتعلم برمجة. بتسمع ناس كتير بتقول انا عاوز اتعلم برمجة، وتسمع ناس بتوع حاسبات وهندسة يقول لك انا عاجبني قوي تراكنج برمجة، انا عاوز اتعلم برمجة. انا عاوز اقول لك ان مفيش حاجة اسمها انا عاوز اتعلم برمجة، مفيش حاجة اسمها كده. لو حابب تتعرف على مجالات البرمجة المختلفة ان تبتدي تختار منها التراك المناسب ليك والتراك اللي انت بتحبه وتقدر تتعلمه، فالفيديو ده مهم جدا ليك علشان خاطر تقدر تحط رجلك على بداية طريق تعلم البرمجة. فيلا بينا. وزي ما قلنا في اول الفيديو يا جماعه، مفيش حاجه اسمها انا عاوز اتعلم برمجه، لكن في حاجه اسمها انا عاوز اتعلم برمجه كذا. طيب في نهايه الفيديو هتبتدي ان شاء الله تختار التراك المناسب ليك وتبتدي تعرف انت عاوز تتعلم برمجه ايه بالظبط. طيب عندنا يا جماعه 3 مجالات من المجالات المختلفه الرائعه في مجالات البرمجه. عندنا مثلا مجال زي مجال الويب ابلكيشن، عندنا مجال زي مجال الموبايل ابلكيشن، وعندنا تراك زي تراك ان ديسكتوب ابلكيشن. طيب ايه هما الثلاث مجالات دول يا باشمهندس، وايه هما اللغات اللي انا عاوز اتعلمهم في كل مجال عشان اقدر اتعلم واحترف التراك او المجال ده؟ عندنا اول مجال يا جماعه وهو مجال الويب. الويب يا شباب زي اي موقع بنشوفه، زي مثلا موقع فيسبوك، زي مثلا موقع سوق دوت كوم. المواقع ده يا شباب بتتبرمج وبتتصمم على يد ناس بتتعلم ويب ابلكيشن او برمجه ويب. طب عشان اتعلم برمجه ويب محتاج اعرف حاجتين، ان برمجه الويب بتنقسم معايا لقسمين. اول قسم الفرونت اند، وتاني قسم الباك اند. تمام، مش عاوزك تدقق قوي في حته المصطلحات لان المصطلحات دي احنا هنتكلم فيها في فيديوهات خاصه بيها، لكن خليك عارف ان الويب بينقسم عندي لفرونت اند وباك اند. عشان اتعلم حاجه زي الفرونت اند لازم أنا اكون عارف بعض اللغات علشان يبقى اسمي فرونت اند ديفلوبر. زي مثلا لازم اتعلم ال HTML، ال CSS، البوت ستراب، الجافا سكريبت، الجي كويري، الرياكت جي اس او الفيو او الانجولار كفريم ورك الجافا سكريبت. كده اقدر اتسمى انا راجل فرونت اند ديفلوبر. تمام. طيب انما الباك اند لازم بيكون عارف ان بي اتش بي، ماي سي كيو ام داتابيز، مثلا بيكون عارف ان او بي ان ام في سي. الكلام ده كل ده هنتكلم عنه في فيديوهات تانية خاصة، لكن لازم أن تكون انت فاهم ان كل ده خاص بتراك الويب ابلكيشن. يبقى كده يا جماعة لما اجي احب المجال ده واقدر اشتغل فيه واقدر اتعلم فيه، يبقى انا اسمي انا عاوز اتعلم برمجة ويب، مش عاوز اتعلم برمجة وخلاص، لان انا مفيش عندي حالة اسمها انا عاوز اتعلم برمجة. ده اول مجال، انا عاوز اتعلم برمجة ويب. طيب واحد غاوي ان هو يتعلم موبايل ابلكيشن وبرامج الموبايل، فانا عايز اقول لك ان الموبايل ابلكيشن بينقسم عندي لقسمين، عندي اي او اس وعندي اندرويد. تمام. الاي او اس يا جماعه وهو الموبايلات الايفون. تمام. موبايلات الايفون يا شباب ليها برامج خاصه بيها وليها حاجات خاصه بيها، لكن عشان تتعلم برمجه الاي او اس في الموبايل ابلكيشن لازم أن يكون معاك لغه زي لغه السويفت، تمام، او انفلاتر. وطبعا مش عايز اقول لك ان انفلاتر داخل بقوه يعني في تراك الموبايل ابلكيشن. تمام كده يا شباب. طيب يبقى لازم أن يكون معاك سويفت او يكون معاك فلاتر. نفس النظام في الاندرويد عشان اتعلمه يا جماعه وعشان اتعلم برمجه الاندرويد. تمام. انا دلوقتي واحد داخل تراك الموبايل ابلكيشن، ما ينفعش اخش التراك ده وانا مش فاهم الدنيا فيه ماشيه ازاي. لازم أن تكون داخل التراك وعارف انت عاوز تتعلم ايه بالظبط. والله انا داخل تراك الموبايل ابلكيشن وعاوز اتعلم برمجه اي او اس، عاوز اتعلم برمجه اندرويد. عشان تبتدي تتعلم برمجه الاندرويد لازم تتعلم حاجه زي الجافا، حاجه زي الكوتلين، حاجه زي انفلاتر. تمام كده يا جماعه. انفلاتر يا شباب بيدخل في حاجات كتير جدا، وممكن تخش فيه في النوع الثالث كمان اللي هو كروس بلاتفورم. مش عاوزك تدقق فيه قوي لان ده هيكون ليه فيديو خاص بيه لوحده، لكن الكروس بلاتفورم يا جماعه ده بيكون انك انت بتعمل كود والكود ده بيبرمج الاي او اس بيبرمج الاندرويد في نفس الوقت، بيبرمج الاثنين اي او اس واندرويد، وده حاجه بتتسمى كروس بلاتفورم. طيب النوع الثالث يا جماعه من البرمجه عندي الديسكتوب ابلكيشن. ولما نيجي نتكلم عن الديسكتوب ابلكيشن لازم تذكر 3 من انواع نظم التشغيل اللي بتقدر تتعاملها مع الديسكتوب. الديسكتوب ابلكيشن يا جماعه انك انت تقدر تعمل برنامج زي البرامج اللي بنشوفها على الكمبيوتر او اللابتوب اللي بتقدر
تستخدمها. طيب عشان تتعلم الديسكتوب ابلكيشن لازم تكون انت عارف ايه هي انظمه التشغيل اللي ممكن تتعامل معاها. عندي 3 انظمه تشغيل، عندي الويندوز، عندي الماك، عندي اللينكس. اللينكس سيبه دلوقتي نتكلم عنه في فيديو برضه منفصل لوحده، لكن انا عايز اقول لك ان هم اشهر نظامين تشغيل بتقدر تتعامل معاهم، وده اللي هتحتك بيهم كتير قوي في شغل الديسكتوب، هم الويندوز والماك. الويندوز عشان خاطر تقدر تتعلم برمجه الابلكيشن للديسكتوب على الويندوز لازم تكون بتتعلم اكتر من لغه، زي مثلا السي شارب او البايثون. السي شارب يا جماعه من اللغات القويه جدا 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 في انك انت تنشئ او انك انت تبرمج برامج ديسكتوب ابلكيشن. اي نعم البايثون مكتسحه في التراك ده دلوقتي ونسمع كلمه بايثون كتير اليومين دول، لكن انا عايز اقول لك انك انت لو بتتعلم سي شارب او فعلا شغال انت في التراك ده بالسي شارب فكمل. السي شارب يا جماعه لغه مش ضعيفه، السي شارب لغه قويه جدا في التراك ده. لو جينا نتكلم على نظام التشغيل الماك، تقدر تعمل ديسكتوب ابلكيشن على الماك، لكن انت هتستخدم بقى شباب لغات تانية غير لغه السي شارب او البايثون. احنا بنستخدم في الماك حاجه مثلا زي السويفت، وبنستخدم كمان حاجه اسمها اوبجكتيف سي. لكن خد بالك انت عشان خاطر تقدر تشتغل على ماك لازم أن يكون الجهاز بتاعك ماك، علشان خاطر انت تشتغل على الاوبجكتيف سي مثلا، وده بيشتغل على اديتور او برنامج اسمه اكس كود، والاكس كود ده ما بيشتغلش الا على ماك، فانت خد بالك من حاجه زي كده. فانت دلوقتي معاك 3 تراكس او 3 مجالات في مجالات البرمجه المختلفه. لما تيجي دلوقتي تقدر تقول انا عاوز اتعلم برمجه، انا فاهم دلوقتي ان عندي برمجه ويب، عندي برمجه موبايل ابلكيشن، عندي برمجه ديسكتوب ابلكيشن. عرفت الفرق بين الثلاثه وعرفت ده بيعمل ايه وده بيعمل ايه وده بيعمل ايه. من دلوقتي تقدر تختار التراك اللي انت حابه والمجال اللي انت عايزه، فتقدر من دلوقتي تقول انا عاوز اتعلم برمجه ويب، عاوز اتعلم برمجه ديسكتوب ابلكيشن، عاوز اتعلم برمجه موبايل ابلكيشن، وعرفت كل تراك ماشي ازاي، فتقدر تختار التراك المناسب ليك. فيا جماعه الفيديو ده مهم جدا، وما تبقاش عامل زي واحد بياخد من كل تراك شويه، هو كده يا جماعه مش هيحترف اي تراك فيهم. بروسلي كان بيقول حاجه يعني عظيمه جدا وانا بحبها، كان بيقول ايه؟ انا ما بخافش من الراجل اللي بيتدرب على 1000 ضربه، لكن انا بخاف من الراجل اللي بيتدرب على ضربه واحده 1000 مره. فانت لما تختار تراك وتتقنه كويس جدا هيكون افضل بكتير من انك انت تقعد تاخد ما بين ال3 مجالات برمجه من كل حاجه شويه وما تحترفش اي تراك فيهم. كان معاكم علي احمد، ما تنسوش سبسكرايب للقناه وشير الفيديو وتفعيل الجرس عشان يوصلك كل جديد من فيديوهاتنا، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.